مرحبا بكم في بوابة الفكر العميق، حيث نتناول اليوم موضوعا عميقا وحساسا يحمل في طياته الكثير من الفهم العميق للعلاقات الإنسانية بين الرجل والمرأة، مستوحى من تعاليم الفلسفة الرواقية. سيكون حديثنا عن أهم 10 نقاط ضعف لدى النساء يجب أن يعرفها كل رجل. سنغوص في أعماق النفس البشرية لنفهم كيف يمكن لهذه النقاط أن تكون جسراً لبناء علاقة قوية ودائمة. إن كنت جديداً هنا وتحب المحتوى الذي يغذي العقل والروح، فلا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. والآن دعونا نبدأ رحلتنا. في العلاقات بين الرجل والمرأة هناك العديد من التحديات التي يواجهها الطرفان، وغالبا ما تكمن الصعوبة في الفهم المتبادل للأدوار والمشاعر المتبادلة. الفلسفة الرواقية التي تأسست على يد زينون الرواقي وتطورت على يد فلاسفة عظماء مثل ماركوس أوريليوس وسينيكا وإبيكتيتوس تقدم إرشادات قوية لفهم النفس والسيطرة على المشاعر والتفاعل المتوازن مع الحياة. من هذا المنطلق نبدأ رحلتنا لفهم أهم 10 نقاط ضعف لدى النساء من منظور رواقي يتيح للرجل أن يكون شريكاً أكثر وعياً وتفهماً، ويمنح المرأة شعوراً بالأمان والراحة. أول نقطة ضعف هي الحاجة العميقة للأمان العاطفي. النساء يبحثن عن الأمان العاطفي في علاقاتهن بغض النظر عن مدى قوتهن أو استقلالهن الظاهري. من منظور الرواقية، المشاعر الطبيعية مثل الخوف والرغبة في الأمان يجب أن تفهم وتدار بعناية. إبيكتيتوس قال: ما يزعج الناس ليس الأشياء نفسها، بل آراءهم عن هذه الأشياء. عندما تكون المرأة في علاقة، فإنها تتطلع إلى شريك يمكن أن يوفر لها هذا الأمان من خلال استقراره العاطفي وتفهمه العميق لمشاعرها. هذا لا يعني السيطرة على حياتها أو عواطفها، بل يتعلق بتوفير مساحة آمنة لها لتكون نفسها دون خوف من الهجر أو الخيانة. هذا الأمان العاطفي هو جسر للتواصل العميق بين الرجل والمرأة. ومن هنا ننتقل إلى النقطة الثانية، الرغبة في الاعتراف والإشادة. في قلب كل إنسان هناك حاجة فطرية للاعتراف والتقدير، ولكن هذه الحاجة تكون أكثر وضوحاً عند النساء، لا سيما في العلاقات العاطفية. الرجل الذي يتبنى الفلسفة الرواقية يفهم أن هذا الاعتراف لا يأتي من ضعف، بل من رغبة مشروعة في الشعور بالتقدير. ماركوس أوريليوس قال: لا تتحدث كثيراً عن ما تعتزم فعله، بل افعله، ودع أفعالك تتحدث عنك. الرجل الذي يظهر تقديره وإشادته بمجهودات المرأة، سواء كانت صغيرة أو كبيرة، يعزز الثقة ويقوي العلاقة. يكفي أحياناً أن يقول الرجل كلمة تقدير أو يعترف بجهدها ليشعرها بأنها شريكته الفعالة والمحبوبة. وهذا يقودنا إلى النقطة الثالثة، الخوف من الفقدان أو الخيانة. هذا الخوف يشكل جزءاً أساسياً من طبيعة العلاقات الإنسانية. المرأة قد تخشى أن يفقد شريكها اهتمامه بها، أو أن يتغير مسار العلاقة بشكل يهدد استقرارها. سينيكا يعطينا درساً مهماً حين يقول: الخوف هو أعظم أعداء الإنسان، يجب أن نواجهه بإيمان ويقين. الرجل الرواقي يجب أن يكون مستقراً في أفعاله وكلماته ويظهر الثبات في العلاقة. التواصل الصادق والوضوح في التعبير عن مشاعره يجعل المرأة تشعر بالأمان والاطمئنان. الرجل الذي يعزز الولاء والثقة في العلاقة يعطي لشريكته سبباً للاطمئنان ويتيح لها التخلص من مخاوف الفقد والخيانة. الضغط المجتمعي والمثالية الجمالية تمثل النقطة الرابعة في قائمتنا. النساء في المجتمعات الحديثة يتعرضن لضغوط هائلة ليكن مثاليات في كل شيء، سواء في المظهر أو الأداء الشخصي والمهني. هذه الضغوط قد تؤدي إلى شعور دائم بعدم الكفاية والقلق بشأن كيف ينظر إليهن الآخرون. هنا يأتي دور الفلسفة الرواقية لتعلم الرجل أن الجمال الحقيقي ليس في المظهر الخارجي، بل في الجوهر.
إبكتيتوس يقول: ليس من الحكمة أن نحكم على الجمال بناء على المظهر الخارجي وحده، فالحقيقة تكمن في الداخل. الرجل الذي يعامل المرأة على أساس قيمها الداخلية وقدراتها الفكرية يخلق لديها شعوراً بالراحة والثقة بالنفس. الرواقية تشجع الرجل على أن يرى ما هو أبعد من المظاهر السطحية، ليكتشف الجمال الحقيقي الذي يكمن في الشخصية والأخلاق. دعونا نتوقف لحظة هنا ونتذكر: إن كنت تجد هذه الأفكار ذات فائدة وتثري علاقتك أو حياتك، فلا تنسى الاشتراك بالقناة الآن لتبقى على اطلاع دائم بكل ما نقدمه من مواضيع تستند إلى الفلسفة والحكمة. والآن لنواصل الحديث. النقطة السادسة تتعلق بالتأثر بالرأي العام والتوقعات الاجتماعية. المجتمع يضع على عاتق النساء توقعات هائلة، سواء من حيث الدور الذي يتوقع منهن أن يلعبنه في حياتهن الشخصية أو المهنية. هذا قد يسبب ضغطا هائلا يجعلهن يشعرن بالضياع أو الحيرة. الفيلسوف سينيكا قال: الضغط الاجتماعي يمكن أن يحطم الروح، ولكن من يتقبل ذاته يستطيع التغلب عليه. الرجل الرواق يستطيع أن يقدم الدعم من خلال فهمه لهذا الضغط، ويساعد المرأة على تجاوز هذه التوقعات عبر تعزيز استقلاليتها ودعمها في اتخاذ القرارات التي تناسبها، بغض النظر عن ما يتوقعه المجتمع. نصل هنا إلى النقطة السابعة: التردد في اتخاذ القرارات الكبرى. النساء قد يشعرن أحيانا بالتردد عند مواجهة قرارات مصيرية، سواء كانت تتعلق بالعلاقات أو الحياة المهنية أو الشخصية. الرجل الرواق يفهم أن التردد ليس عيبا، بل هو جزء من عملية التفكير العميق التي تستحق الدعم وليس الانتقاد. ماركوس أوريليوس يقول: القوة تأتي من الثبات، ولكن الحكمة تأتي من التريث. الرجل الحكيم يستطيع أن يقف بجانب المرأة في مثل هذه اللحظات ويقدم لها الدعم اللازم دون أن يفرض رأيه. هذا النوع من الدعم يفتح المجال لاتخاذ قرارات قائمة على الفهم العميق للذات وليس على الضغوط الخارجية. النقطة الثامنة: الحساسية تجاه الانتقاد. هي جانب آخر يجب على الرجل أن يتفهمه. المرأة مثل أي إنسان آخر قد تكون حساسة تجاه الانتقادات القاسية التي قد تجرح مشاعرها أو تجعلها تشعر بعدم التقدير. الرواقية تعلمنا أن الانتقاد يجب أن يكون بناء وموجها نحو تحسين الذات وليس نحو الإيذاء. إبكتيتوس قال: انتقد بلطف وابحث عن الحلول وليس عن اللوم. الرجل الرواق يجب أن يقدم ملاحظاته بطريقة تشجع المرأة على التحسين دون أن تشعر بأنها أقل قيمة. ثم ننتقل إلى التوازن بين الحياة الشخصية والمهنية. النساء يجدن أنفسهن غالبا ممزقات بين تحقيق النجاح المهني وإدارة حياتهن الشخصية، وهذا التحدي قد يضعهن تحت ضغط هائل. الفلسفة الرواقية تقدم الحل من خلال التركيز على توازن العقل والنفس. ماركوس أوريليوس قال: الحياة المتوازنة هي الحياة التي تسعد الإنسان. الرجل الذي يتفهم هذا الجانب ويقدم دعمه لشريكته في تحقيق هذا التوازن يساعدها على النجاح في كلا الجانبين دون أن تشعر بالإرهاق أو الفشل. النقطة الأخيرة هي الخوف من الفشل. النساء مثل الرجال يخشين الفشل، ولكن الضغوط المجتمعية تزيد من وطأة هذا الخوف. الرجل الرواق يفهم أن الفشل جزء من الحياة وأنه ليس نهاية الطريق. سينيكا قال: الفشل هو مجرد درس آخر نحو النجاح. الرجل الذي يساند المرأة في أوقات الفشل ويشجعها على التعلم من أخطائها دون إدانة يخلق بيئة من الدعم والإيجابية التي تحفزها على المحاولة من جديد. في نهاية هذا الفيديو نود أن نذكركم بأن الفهم المتبادل هو الأساس لأي علاقة ناجحة. الفلسفة الرواقية تقدم لنا دروساً عميقة حول كيفية التعامل مع الآخرين بحكمة وهدوء. إذا كنت قد استمتعت بهذا الفيديو وترغب في المزيد من المحتوى المشابه، لا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب
شكرا لكم على المتابعة، ونراكم في الفيديو القادم حيث نغوص أعمق في الفلسفة والحياة.